السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا فيديو جديد، معانا طاجن المكرونة البشاميل. لو ما بتعمليش المكرونة البشاميل بالطريقة دي يبقى فايتك كتير. مكرونة كريمي وجوسي وسايحة وطعمها تحفة. يلا بينا نسمي الله ونقول التفاصيل. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا هنا نص كيلو لحمة مفرومة، ومعايا معلقة طماطم، معجون طماطم انا كنت عاملاه، ومعلقة توم مهروس صغيرة. بحطهم على النار في معلقة سمنة ومعلقة زيت صغيرة. هنا انا خدت المكرونة، معايا نص كيلو مكرونة، خدته يتسلق في نار وشوية في مية وشوية ملح، ورفعته على النار. الطاسة ديت فيها معلقة سمنة كبيرة ومعلقتين زيت كبار، ده للبشاميل. البشاميل معايا كيلو لبن، ومعايا 5 معالق كبار دقيق. رفعت الطاسة على النار، وهاخد دلوقتي الدقيق، ال5 معالق، احطهم يتشوحوا. ودي البهارات بتاعة اللحمة. عندي مرق الدجاج، وعندي فلفل اسود، و7 بهارات، وبابريكا، وملح. هي دي بهارات اللحمة. انا خدت دلوقتي الدقيق، رحت احمره، اديله بس تلويحة كده في السمنة والزيت. دي بهارات البشاميل. فلفل اسود ومرق الدجاج وملح، ده بس بحطه في البشاميل. فلفل اسود وملح ومرق الدجاج. قلبته في كيلو اللبن، ورحت علشان احطه ازود بيه الدقيق شويه شويه، وبقلب بالويسك اللي هو المضرب اليدوي. بقلب على طول، على سرعه، بسرعه بسرعه، علشان ما البشاميل ما يتكتلش معايا. هنا خلاص اللحمه كانت اتعصجت، عصقتها. المكرونه ما بتاخدش وقت خالص. ديت جبنه موزاريلا، بستخدم جبنه موزاريلا الحمد. بحط نص الكميه كده او معلقتين كبار على البشاميل، بيخلي طعمها حلو قوي. بقلبهم بعد ما برفع البشاميل من على النار. هنا المكرونه كانت اتسلقت خلاص، وغسلتها وصفتها. هنا القالب البايركس ده اللي انا هعمل فيه، طاجن البايركس ده اللي هعمل فيه. الطاجن ده حجمه كبير، يعني نص كيلو مكرونه ونص كيلو لحمه مفرومه. ومعايا كيلو لبن، وحطيت فيه 5 معالق دقيق، ومعلقه سمنه ومعلقه زيت، ومرقه دجاج وملح وفلفل اسود. هنا بفرش في ارضيه الطاجن كده جزء من البشاميل، وبفرشه بفرده كله. بحط جزء من المكرونة. الطريقة دي حلوة، بتفضل المكرونة سايحة وجوسي وطعمها خطير يعني. جربوها مش هتندموا. مش بتنشف. احنا على فكرة مش بنحب المكرونة الناشفة اللي هي خورة جامدة دي. آه، هنا بحط جزء من البشاميل على الطبقة، على طبقة المكرونة. بقلبها كلها ببعضها تاني عشان البشاميل يمتزج مع المكرونة كويس. ادعموني بقى واشتركوا في القناة، لسه هنعمل اللازانيا ونعمل الباستا ونعمل حاجات كتير حلوة. بس عايزة دعم منكم عشان انا بدأت امل. ناس كتير بتقولي القناة عشان تتفعل بتاخد وقت، بتاخد سنين. هنا بفرش طبقة اللحمة المفروم، بحط عليها الجزء التاني بتاع المكرونة، الطبقة الأخيرة. طريقة بسيطة ومبتاخدش وقت، وطعمها تحفة خطير. الطاجن ده كبير، يمكن هو حجمه مش باين في الكاميرا قوي، بس هو كبير. يعني مأكلنا كلنا 7 أفراد النهاردة. الجزء بتاع البشاميل الباقية بقى بفرشه على الوش.
بصفي كله ولا ما بسيبش تنتوفة في الحل. خسارة، الحاجات غالية. بفرش البشاميل على كان في بشاميل جوه جبته كمان كان يعني اسمى جزء، مش ده، مش كل البشاميل. كنت عامله جزء، لقيت البتاعه مليانه قوي فنقصتها. هنا زودته، فرشته على الوش. دي الجبنه الموزاريلا اللي هفرشها على الوش. على وش الصينيه كانت ساحت شويه عشان طلعتها. النهارده الجو كان حر جدا، امبارح والنهارده الجو حر، معرفش، الصيف راجع بظهره. بخلصها كلها، بفرشها كلها وبسويها على الصينيه كلها، وبدخلها الفرن على درجة حرارة 200. بسيبها كده حوالي تلت ساعة، هي مبتاخدش وقت، تلت ساعة. بتبتدي تحمر من فوق ومن تحت، لان هي كل حاجة مستوية كده. طلعت من الفرن خلاص. هبدأ اقسمها، يعني هقطعها كده بالسكينة واطلع منها خرط عشان تشوفوها. هنا كانت سخنة جدا، مش عارفة امسكها اصلا. ده كان غدانا النهاردة، صورته بقى بالمرة. بس سخنة قوي. نقسمها كده، خرط كبيرة. هطلع واحدة عشان تشوفوها. دي كانت مبلولة، كنت غاسلة المواعين، يعني قعدت اخلص وغسلت المواعين. هبتدي ادوق، لازم ادوق المعلقة. انا شفته ما شاء الله، شكلها تحفة والطعم خطير جميل قوي. انا اصلا مشهورة هنا بعمل مكرونة حلو. اللي شفته كانت سخنة قوي، طعمها حلو، احنا بنحبهاش الا سخنة قوي. آه، دعموني بقى واشتركوا في القناة، واشوفوا وشكم بخير في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.